يا مرحبا الساعة، يا مساء الورد. Play على طول، على طول play. Sometimes يقول they are back، بعض الأوقات يرجعون. مساء العسل والنور والسرور وأجمل أنواع العطور. الحين عقب شوي بترقدون، يمكن تشوفون حلقات جديدة. Cities Skylines شيء بعد في الدرب. وين صار؟ عندي 180. خلهم يتجمعون. شكلي بشتري، لا بشتري باللامة. بكتمل. وسمعت صوت انا. Yep، heal صواريخ بس ممتاز. بس سكلات تتغير مع كل champion شوي، مرات معانا قضية يعني. في الطريق لنهاية blockbuster ان شاء الله. Blockbuster خلنا نسويه. نروح قبل شوي تروحون صلاة التراويح. Make sure to collect any crystal you see. تعالوا، انا iron بعد في الدرب. تعلموا تضربون هالدويرة بسرعة ترى، والله تفرق السماء والارض وش كثر بسرعة تفرمون. ما في هني. اسمع صوت واحد انا هني، شفتوه؟ يعني من على اليسار. نقعته، وقع شر اعماله التبن. ادوير كل ما تضربونها اسرع ترى، كل ما اخلص ال farm اسرع. ابى كريستال، ما في crystal. What the hell. خلينا نشوف السقف لحظة. لازم نجمع. والله الحديد هذا زين، الحديد وايد زين. بدو الجماعة حصلوا الفان، وانا بعدني قاعد ادور شو اسمه كريستال وما في، ما حصلت كريستال. شو اسوي؟ قولوا ما اقدر اسوي شيء خلاص. يلا ما عليه، خلينا نروح ورانا شغل. يلا روحنا، مستعدين؟ خوينا هنا كنسلته. خوينا محتاج مساعدة، خلنا نساعده. بلا كل شيء كنسل انا، شو السالفة؟ Okay وين صديق؟ ما يحتاج مساعدة، شكله هذيب. وين ال blue glow هنا؟ ما اشوف ال blue glow، وينه؟ خلنا نسير عند الفان. كم تعلمت انا في اللعبة قد ما اقدر اجمع mats دام انه في وجهي اجمع، لان اعرف اني بحتاجهم في مرحلة من المراحل. هلا ابوي هلا. شو كنا نقول عن ال mats؟ هلا ابوي هلا بالكوارتز كله هلا. وينهم؟ موجودين هني تراهم على فكرة، بس ما ادري وينهم. ما في كورس داخل؟ يلا كان بي. الو الو، دقينا التي لاجل عيونكم، شو تبون بعد؟ شو المكان هذا العجيب؟ في سامان هني؟ هاي على الاغلب هاي الوحش، خلنا نشوف. لا الحمد لله مش الوحش. على الطاير على الطاير على الطاير على الطاير على الطاير. الربع بيبدون المهمة وانا بعدني ادور حديد، بس الحديد زين يعني، تعرفون احنا بنبني عقب وهذا وربعه كل هذا المشوار حق حبتين كوارتز صح؟ تبا لهم. نبغى كوارتز ما نحصل. هاي لهم يا عيني. طالعوا ال mini map ترى معاي انتو، انا طالع ال mini map بس خلاص. ها بعده فيه. يلا خلينا نسير عند ربع، نسير نساعدهم. خلينا نشوف الربع. بس ما باقي تحت. وينهم؟ هاي الفان انا مبوني عندهم، لكن شوف ال crash site شو الترتيب هناك. لا ما في شيء برايم. خلينا نصير عند الربع. ما في مال اللي يسوي legendary، ابو اللي يسوي legendary يا اخي وين؟ الرومش الحين 3000 ترى على ال talent الجديد على فكرة، ها؟ يعني already 9 شنطة عندي وايد. المشكلة ما عندي blue glow. يلا رفع الماوس ما يعلق. ماوس مالي يعلق. عندي jumping pad. Healing healing. ما عندي jumping pad. تعالوا تصفية حسابات، تعالوا. ها في حد فلعني. تعال اقول لك انت راس مالك طلقتين، لا تفلسف علي زين. تعال ها ما قدامي، لان انا اتشاور مش بيموت اللي بعده. حالك؟ هلا والله علومك. طالعني بعدها. عطني هذا. Give me your brain. كيف؟ 30 seconds left to go. Force taken on husks. هذا الباب. اسميهم سووا مبنى الجماعة هني. كف عليهم والله. سريع سريع نسوي مبنى. Bonus challenge success. Good job, team. بس جو ما عندي blue glow. Not bad. I think we need a little more blue glow. Add blue glow and get ready to defend the van. Flip the switch when you're ready. ما ظني عندهم كانوا بدو اظني. خلنا نشوف blue glow. ما طلع فوق يعني بلا الخريطة هي. Nice. Grenade. We just got popular. تعالوا رصة واحدة مرة كلهم. There's too many of them. Husks! Please check your map for updated storm intel. ذبحتهم كلهم فكينا انت. Launch sequence when you're ready. Defend the van. You're the best. You تعال. saved my life. We've got بسرعة بسرعة بسرعة. تعال تفلع الخايس. ها في boss هناك ما يبون. Nice work. What the husk was that? Stay in the fight. يا عمي samurai style. تعال والله يعقونه هناك ما فيهم حيلة. شو ما تشوف انا شو. خلينا نسوي repair حق هاي. كفوا عليهم اللي والله انهم ذياب. خلينا نشوف الدرب عدل ان هذا يسد الرؤية. ايوه الحين نشوف عدل. هلو وب طيارة من جد. يخرب بيته طيارة من قدامي. هلو اطلع مرة شيرة ذبحته لي شرة حتى الإشارة ماتت. وين؟ هاي حرام خسارة كل الرصاص الصراحة عليهم. انت بالذات تعي، مو دانيك بعيشة الله. We're taking damage, guys. بعد ما فيك loot، مو من وجهك فايدة. 30 seconds left to go. Hello. عفوا. Launch in 3, 2, 1. Lift off! شوفوا. Bonus challenge success. Good job, team. خلنا نشله. Float well, Lars. ها فزنا. ها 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 ها. ها ها. ليش ما حاط bonus XP انا؟ في boost ولا عندي؟ Level كم تتوقعون يكون؟ أدبهم لكم، ما عليكم. شهر 8 موعدكم إن شاء الله Warcraft expansion جديد. أقول لكم من الحين لازم تستعدون حق المتابعة. بيكون كله stream، بث. كله بث. Full بثوث full. لعب tank بلا. بس بعدنا Cities Skylines وربع بنحافظ عليهم على الأغلب. خليهم يا يمكن لا بتشوف انها كذا الوضع. شوف skills كالعادة بنفتح، قلت بفتح هذا بفتح الثاني ورا صح؟ زين وهني هني قلت بفتح هذا كم يبغى؟ 6 more nodes for season tier 1. هذا unlocks tracer in fire team alpha. انا بسوي unlock حق ال team، تبون الصدق حق ال team كامل. بصير هني 1 2، يمكن اصير نفس الشيء هني بس بشوف. هاي كلهم متفاهمين، هذا بعد بيتفاهم وياهم، هذا بونس نحصل. Teamwork. انزين في عندنا حد غيره افتح؟ لا بس واحد صح؟ ما افتح غيره. ما نبغى مهمات جديدة لأن واحدة شغالة already. Armory حصلنا الحين من الصندوق، حصلنا survivor ما بغيناه. Loot عندنا بس ما ببطل الحين. بس event كم باقي لي عليه؟ 2100، باقي لي 1000 بالضبط، 1000 باقي لي 1000 بالضبط، بالضبط 1000. ايه Ray of Hope، باقي لنا الجزء الاخير من Blockbuster. فنشوفكم ان شاء الله في الحلقه الجايه مع نهايه Blockbuster، وشكرا لمتابعتكم لهذه الحلقه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.